السلام عليكم اخواني اخواتي، الناس اللي طلبوا لنا مدينة السعيديه، جبنا لكم appartement اللي جاية في ال rez-de-chaussée. بالنسبة l'appartement ديالنا فيها جوج ديال les chambres، chambre بالدوش، كذلك عندنا الصالون ديالنا، وهذه كتباع meublée مفرشه بما عطاها الله. الاخوان الاخوات، هذا هو الباب ال principal ديالنا. الاخوان الاخوات، كنجيو نيشان على يدنا اليمين، كنلقاو الصالون ديالنا اللي كيجينا بهاد سميتو بهاد الفراش هذا كما راكم تشوفوا انتما. هذا هو الصالون ديالنا بالسرجم ديالو. كذلك الصالون ديالنا هو هذا من جميع الزوايا ديالو، الدريه ديالو، كذلك التلفازه. كذلك الاخوان الاخوات، la marque ديال الفراش اللي داير لنا السيد هو هذا. انتما هذا هو الصالون ديالنا من جميع الزوايا ديالو. faux plafond ديالنا دائما بال LED و les spots، والتريه ديالنا كذلك هي هذه. نخرجوا من هذا الصالون، نجيو هنا نلقاو البيت الاولى ديالنا. هذه هي البيت الاولى ديالنا. la marque ديال البيبان اللي داير لنا السيد هي هذه، باش نوريكم كلشي عن قرب. ها هي la marque ديال البيبان اللي داير لنا السيد هي هذه. ها انتم هنا عندنا البيت ديالنا بهاد l'habillage ديالها، المراية ديالها كذلك ها هي، وكذلك هذه فيها حتى هي السرجم. الاخوان الاخوات، حيت شحال واحد فيكم كي insister لينا على السرجم، هذا هو السرجم ديالها. السرجم ديالها كيشوف la façade. كذلك ال rideau électrique بهاد les coiffeuses ديالها، الناموسيه ديالها كذلك ها انتم. بالنسبة لهذه كتباع مفرشه دابا، ان شاء الله الرحمن الرحيم يكمل ليها الفراش. الاخوان الاخوات، ها انتم التريه ديالها كذلك. وهنا عندنا هاد البلاكار ديالنا من القنت للقنت. في هذا البلاكار كنلقاو ال douche. ال placard ديالنا هو هذا، هذا هو قسم موجود ب les étagères ديالو. كذلك كنبلعوا هذا الباب بهذه الطريقة ونفتحوه كذلك بهذه الطريقة هذه، كنجيو كنلقاو الدوش ديالنا، الباب ديالو بالالومنيوم. بالنسبة للدوش ديالنا، l'aération كذلك، باقي له غير ال sanitaire، ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي يركب، والدوش حتى ال plafond اللي كنت واحد ال séparation بزاف. نخرجوا من هذه البلاصة هذه، نجيو هنا نلقاو كذلك هاد les décors هادو اللي داير لنا السيد هنا كما راكم تشوفوا هنا، فين حط لهم شي صوالح ديالو، الجورات ديالنا بكلشي ديالنا ها هما، ها انتما. وهنا عندنا كذلك en face نيشان عندنا هاد المراية هادي فين حط لهم هنا السوار ديالو، المسائل ديالو، مراية هي هادي. وهنا عندنا كذلك douche، douche خاص بالدار كامله. هذا الدوش اللي كاين هنا ولا يكون ان شاء الله الرحمن الرحيم هذا ال sanitaire اللي غادي تلقاوه هنا ولا تلقاوه حتى ليه. ها انتم الاخوان الاخوات، هنا عندنا الطواليت رومية ديالنا، زليج حتى ال plafond، l'aération كذلك، séparation بالزاج ها هو. وان شاء الله الرحمن الرحيم باقي حتى الدوش، ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي يركب هنايا. خرجوا من هذه البلاصة هذه، نجيو هنا نلقاو هاد la cuisine ديالنا. بالنسبة la cuisine ديالنا كتجينا بهذا الشكل، بهاد الثلاجة ديالها راكبه موجوده، الفران راكب موجود، بلاصة ال micro-ondes كذلك. وهنا عندنا les éléments ديال التحت هما تفتحوا بهذه الطريقه. المجوره ديالنا كذلك هادو هما المجوره، هانتوما هانتوما. machine à laver راكبه، lave-vaisselle كذلك ها هي بلاصة lave-vaisselle. la marque ديال الرخام اللي دار لنا السيد هي هذه. la hotte باقي هنا واحد لافابو، ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي يجي حتى هو. وكذلك هنا عندنا la hotte و la plaque راكبين. وكذلك عندنا les éléments ديال الفوق، هادو هما les éléments ديال الفوق ديالنا مقسومين موجودين ب les étagères ديالهم، ها انتما حتى ال plafond كما العاده. هنا عندنا كذلك faux plafond ديالنا بال LED و les spots والتريه. الاخوان الاخوات، هنا عندنا en face نيشان عندنا ال séjour. ال séjour ديالنا ان شاء الله الرحمن الرحيم حتى هو غادي يتفرش هنايا بالفراش ديالو، وغادي الطابيات هادي يكونوا هنايا. كذلك هنا عندنا تكون عندنا واحد الطبلة هنايا بالكراسه ديالها. وهنا عندنا البيت ديال الوليدات، ها هي ديال البيت ديال الوليدات، حتى هي مفرشه موجوده، ها هي بهاد ال tapis ديالها بكلشي ديالها، ها انتما. هذه هي البيت ديال الوليدات، هذه فيها السرجم ديالها كيشوف ال hall. دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم نوصل داك ال hall ونوريكم. نذكروا بالموقع الاخوان الاخوات هو السعيديه، مدينة السعيديه. بالنسبة l'appartement ديالنا الثمن ديالها هو 80 مليون والثمن قابل للتفاوض، ولا تستافد من الدعم كتبقى لك ب 73 مليون والثمن قابل للتفاوض. ما عطاها الله، راه الفراش ديالها مازال ما كاملش. نخرجوا من هنايا، نجيو هنا نلقاو هذا الباب هذا ديال الالومنيوم كيدينا direct لل hall. بالنسبة لل hall ديالنا هو هذا، ها انتم ال hall ديالنا هو هذا. الاخوان الاخوات، ما تنساوش ديروا j'aime لهذا الفيديو هذا، تبارطاجوا مع العائلة ديالكم والاصدقاء ديالكم. نتمنى نكونوا عند حسن ظنكم. الى هنا ينتهي هذا الفيديو، استودعكم الله والسلام عليكم.